والله صحيح، الحقيقة حتى مكرم عاد très belle première mi-temps. Le plus important مش وسيم وحده ولا مكرم، le plus important لازمنا نكونوا un groupe solidaire. ال compétition طويله، يلزمها سوفل كبير. نحب نشكر الاولاد اليوم معناتها اللي كانوا معناتها وراو une bonne impression. L'entraîneur زاد معناتها il a fait le turnover اللي يلزم في وسط المقابله. واليوم يظل في des compétitions كيما هكا يطلبوا سوفل كبير، يلزم معناها تدور l'effectif le maximum pour éviter les blessures، وهذاك هو اللي صار. توا معناتها اليوم مقابله نتاع اليوم لازمنا ننساوها. توا نروحوا l'hôtel، غدوه ان شاء الله نخموا في المقابلة نتاع Côte d'Ivoire le plus important، وكل مباراة نلعبوها on tourne la page حتى لين نوصلوا معناتها l'objectif نتاعنا، وربي يوفقنا ان شاء الله. كلمة للجمهور وسيم خاصة. Vraiment انا عندي مده من دربيات مع l'Espérance، فهمتني، معناها مريت زاد en plus حتى من 2006 في Coupe d'Afrique في تونس، 2005 championnat du monde. Je suis fier sincèrement، plein d'émotions. ان شاء الله يا رب تزيد تتعبى اكثر، خاطر راهو ما يزيدنا كان حافز معنوي لل groupe الكل. ونحب نشكر معناتها الناس اللي حضرت اليوم، وندعو معناتها الجماهير التوانسة ان شاء الله يجيوا يدزوا معنا، وان شاء الله نفرحوهم يا رب. اول مباراة في البطولة ديما مهم بالنسبة لنا احنا، بالنسبة لاي joueur ديما الدخول في ال compétition مهم برشا. ويعني ماك تعرف نجم تعدي تراتي الماتش الاولاني نتاع ال compétition، تنجم تبقى تعاني فيه بعد compétition كامله. الحمد لله جوارات الكل ils ont su معناها الدخول في ال compétition هذه، الحمد لله يا ربي معناها sans blessures، و le plus important اللي الناس الكل ils ont touché ال terrain وكل. Donc الحمد لله يا ربي الانتصار باهي ال moral، و surtout انتصار باهي المعنويات نتاع اللاعبين الكل. L'objectif نتاعنا اللي جينا عليه الكل الناس الكل نعرفوه، ان شاء الله ربي يوفقنا. احنا الحقيقة ما نعرفوا عليها حتى شيء، ما عندناش des vidéos عليها. عندنا juste match amical مع équipe بنفيكا في البرتغال، حضرنا اللي تفرجنا فيه. الحمد لله معناها لعبنا بالقدا، ربحنا ب score، الاولاد الكل خرجوا لاباس الحمد لله sans blessures. الماتش الاولاني نعرفوا ديما صعيب في ال compétition، mais الحمد لله جيريناه، كنا concentrés من دقيقة لاخر دقيقه. Motivation باهيه للجوارات، surtout للاولاد اول مرة يلعبوا Coupe d'Afrique. Surtout زاد اليوم فرحان برشا لامين درمول، اول compétition، اصغر واحد، وزيد ماركا بونتو باش يدخل في ال tournoi. ان شاء الله نكملوا هكا، مازال ما عملنا شيء نسميه ما دخل باهي ال compétition. اليوم ماتش هذايا ماتش دخلنا في الكان، ماتش يعطي ثقة للاولاد الكل. الاولاد الكل لعبوا، كما تشوف 16 joueurs اللي على ال feuille de match لعبوا، دورنا l'effectif الكل. ماتش باهي باش ناخذوا فيه الثقة في رواحنا وندخلوا في الكان 100%. توا الماتش هذا يتعدى يلزمنا ننساوه، وان شاء الله match par match وربي معنا ان شاء الله. احنا حضرنا بالقدا، وهاكم شفتوا معناها الناس كلها مركزه، اللي على البنك ولا اللي في الملعب، ما عندناش معناها لاعب اساسي ولا لاعب احتياطي. ان شاء الله الناس الكل تكون معناها فوجة العطاء نتاعها باش نتجاوزوا الاصابات ونحضروا معناها بشوية بشوية حتى نوصلوا معناها لما هو اهم، وان شاء الله البطولة الافريقية ما تخرجش من تونس.